صباحي بذكر الإله ابتدى، فلن يشق من للطريق اهتدى. طريق الوصول لجنات ربي طريق جميل طويل المدى، ولكنه مثمر في الختام. فأعمالنا لن تضيع سدى، سنلقى الجنان وخيراتها، ونبصر زهرا حواه الندى، ونبصر زهرا حواه الندى. سئمنا من الترك والأمنيات، وسوف تطوقنا بصدى. إذا أسفر الصبح قلنا مساء، وحين المساء نقول غدا. تعالوا لنسلك درب النجاة، إلى نور حق لنا فارقدا. وهيا لنمسك بين يدينا كتاب لكل التقات هدى، كتاب